البيت. عادي ضحك. ها؟ شنو هي؟ الو وينك وينك؟ عجل عجل يا مهدي. نزحنا من الضرب، يعني ما راح ما حد يضل تحت الضرب. شفتي الضرب كان يعني خالص قاحل الضرب، لهيك انهزم الجيش الحر وتركيا كانت تضرب وانهزمنا جينا ليه جاي. الوضع شوفت عينك مو كويس، كويس ومو كويس. الناس ميتة من البرد، الأطفال. الحزاني عندي ولدين، أمي وأبوي أخذوني وراحوا على بيت أخوي، شوي عندهم صوبة شوي أشوى منه، وأنا ظليت. أكثر شيء الصوبات مشان الدفع، والله متنا. ما في صوبات. لا لا لا، أعطونا صوبات هذول الفتايل يوم والثاني انتزعت خالص، خرب مازوت وريحته بتقتل، وبنمرض وبنروح على الدكاترة وما في. ابني الصغير معاه ربو يختنق وقت بشغلها، اول ما شغلتها اخذه اسعاف. يقولوا لي شو امنياتي؟ انه بيهدى الوضع وبنرجع على البلد ونرجع انا واولادي نقعد وبنس.